السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ تعاودوا كلشي مزيان؟ كي درتوا البنات مع هاد الصوضات؟ الحمد لله على كلشي، ربي ترحمنا وتنجينا وتنجيكم وتنجي جميع الامه الاسلاميه من نار جهنم يا ربي امين. نبداو على بركه الله البنات. اليوم عندنا الدرس ديال لكم اللي هو تتمه للدرس السابق اللي درت فيه كيفيه وضع المقاسات على الباترون. واليوم ان شاء الله غنديروا الدرس ديالكم ان شاء الله. نديروا الباترون ديالكم ان شاء الله. نبداو على بركه الله. هاد الاطار البنات رسمته انه بمثابه الثوب ديالنا. الثوب هو هذا. دابا غنحطوا القياسات على الثوب ديالي. وهذا والكم ان شاء الله كناخذوا الطول ديالكم والعرض ديال الكم لتحت وهو راس الكم والعرض ديال الذراع. وطولكم كل سيده والطول اللي بغات. كاينه اللي كتبغي الطول طويل حتى المرفق، كاين كتبغي 3 كار. المهم على حسب اللبسه، تكون جلابه ولا قفطان ولا قميجه ولا كسوه، المهم على حسب داكشي اللي غتفصل الخياطه. نبداو على بركه الله. ناخذوا الطول ديال الكم ديالي، يعني كيف ما قلت هذا هو الثوب. غنعبر الطول، يعني غنعبر من هذه النقطه الطول ديالي فين جا. الطول اللي كنا خدينا داك النهار هو 50 سنتيم، يعني غندير 50 سنتيم فين جاني. 50 سنتيم هو هذا، يعني الطول ديالي هو هذا. كنحط النقطه ومن بعد كنجي من هاد النقطه لهاد النقطه كنعبر هاد 12 سنتيم البنات. وهاد 12 سنتيم هي وقاعده قاره، وخصوصا في البلدي. كنعبر من هاد النقطه لهاد النقطه 12 سنتيم. كنحط بحال هكا 12 سنتيم. ها هو البنات، كنحط النقطه ديالي 12 سنتيم وعاد كنسطر. ملي كنسطر البنات وكنحصل على هاد المستطيل، كنربط بين هنا وهنا وبين هاد الزاويه وهاد الزاويه على هاد الشكل. هالشكل البنات اللي خرج لينا، يعني على شكل اف، على شكل اكس. وهذا اعتذر البنات على شكل اكس. وعد البنات كنعبر من هاد النقطه لهنا، غنعبر المسافه اللي عندي وكنقسمها على 2. من هنا لهنا نعبر المسافه اللي عندي وكنقسمها على 2. ونفس الشيء النصف الاخر، يعني من هنا لهنا نعبر المسافه اللي عندي وكنقسمها تاني على 2. واضحه البنات؟ نتمنى البنات انكم تركزوا معايا. هذا الشيء راه ساهل، ونعاود نقول لكم راه ساهل، غير شويه التركيز. ملي قسمنا هاد المساحه اللي عندي وهاد المساحه اللي عندي هنا، كنعبر من هاد النقطه 2 سنتيم وكندير بحال هكا. كنعبر ثاني من هنا من هاد النقطه 2 سنتيم وكندير بحال هاد الشريط هكا. في الاخير البنات غنحصلوا بحال هاد الشكل. غنديروا بحال هكا، نربطوا بين هاد النقاط اللي عندنا. يعني واضحه البنات؟ هذا هو التركيز ديالي اللي غنلصق مع التركيز ديالكم ديال الكورسات ديال الامام والخلف. وهذا قلنا عبرنا الطول ديال الكم، من بعد غنعبر العرض ديال راس الكم. بمعنى راس الكم البنات هو راس الكم هو هذا. راس الكم هو هذا. غنعبر راس الكم ديالي عندنا 15 سنتيم. كندير بحال هكا. خمسطاش سنتيم من هنا لهنا. وعاد غنعبر العرض ديال الذراع ديالي
كنزل بحال كندير كنزل من هنا لهنا تقريبا بديك 6 سنتيم، كنعبر هنا 20 سنتيم. كنحط ثاني النقطه البنات هي هذه. كيف ما كتعرفوا البنات ان كل وحده والدراع ديالها، كاينه اللي عندها درعان عراض، وكاين اللي درعها عادي، يعني ضروري باش كنعبروا هاد المنطقه، يعني العرض ديال الدراع. وعاد كنربطوا بين هاد النقطه ديالنا وهادي بحال هكا. هذا هو البنات الشكل النهائي ديال الكورساج ديالي. يعني الكورساج اللي غنبغي هو هذا اللي غندوز عليه بستيلو. هذا هو الشكل النهائي كيف ما قلت لكم، بسيط وسهل ودرس ما كاين ما اسهل منه. هذا هو البنات الباترون اللي خدمنا عليه الدرس هو هذا. بعد ما رسمته في الورقه وقطعته وطويت الورقه على 4 باش يخرجوا لي 2 كمام اللي هما هادو. الكم الاول راح الشكل ديالو الا حلينا الورقه، وهذا الشكل ديالو الا كان مطوي هو هذا. ونتمنى ان البنات توصلهم المعلومه، يوصلهم الدرس ويكون سهل ان شاء الله. ونجيب الكورساج اللي خدمنا في الفيديو الاول اللي هو الكورساج ديال الامام والخلف اللي هو هذا البنات. الدرس اللي خدمنا في الاول هو هذا الامام والخلف، وغنحطوا عليه الكمام اللي خدمنا اليوم باش يبان لكم الشكل النهائي ديال الكورساج ديالنا. وهذا البنات الكورساج ديالنا. وبالامكان ديالنا ان هذا الكورساج كنخدموا عليه الجلابه، ونخدموا عليه قفطان، ونخدموا عليه حتى بيجامه، لما لا. وان شاء الله في الفيديو المقبل غنديروا هاد الباترون ولا هاد الدرس كامل غنخدموا على الثوب باش يكون درس اوضح، لان الثوب ماشي هو الدرس على الثوب، ماشي هو الدرس على الورقه، ولكن ضروري من التدريج حاجه بحاجه باش في الاخير نخرجوا بنتيجه زوينه. وشكرا لكم البنات على تتبعكم الفيديو ديالي، وكنتمنى ان ربي يوفقني باش نوصل لكم المعلومه. وما تنسونيش البنات بلايك ومشاركه وتفعيل الجرس، وربي ان شاء الله يوفقني باش ديما نجيب لكم الجديد. والله المستعان، والسلام عليكم ورحمه الله في فيديو مقبل ان شاء الله.